اوكي خلاص. هقوم حتى بقى ايه هصفي بس الميه بتاعته، وانا حطيت الزيت وهقوم حتى بس الايه التفاح وهقلبه. عايزه انا عملت كده ليه؟ انا عملت كده ليه؟ علشان اضمن انه الميه بتاعته راحت، يعني ما بقاش فيه يعني بتقفلي المسام بتاعته كده صح، عشان ما يبقاش فيه سوائل، عشان لو نزل جوه يعني بقى جوه الكيكه، بقى جوه الكيكه هيبوش هيبوظها هيعجنها. ماشي خلاص، فلازم احط جوه الكيك ما احطش حاجات فيها ميه خالص. طب دلوقتي هتعملي ايه؟ ده صفار البيض. ممكن بس سباتشولا اللي هي بيض زيت، نحط شويه كمان. ده الباي والتراي عندي هيكبروا. اي واحده متغاظه من جوزها تقول له خش اقلب في المطبخ. وبعدين ده ايه؟ بعدين ده الزبادي ابتدى كله يتماسك هو مع بعض. ايوه ماشي خلاص اوكي هيتماسكوا مع بعض. هقوم جايبه الدقيق، حط عليه البيكنج باودر. دقيق قد ايه وقد ايه؟ كوبايه دقيق ونص معلقه صغيره بيكنج باودر. احطهم مره واحده ولا حبه حبه؟ لا هنقلبهم، بس لازم نقلبهم كويس. طب ما انت ما تقلبهم، هتحطيهم هنا خلاص. لا تفرق. اقول لك حاجه، المصفى بس فين؟ المصفى ايه؟ التفاحه اهو خلاص. هنحط بالمصفى. يعني ايه بالمصفى؟ بالمصفى يعني هنحط المصفى كده اهو، ونحط شويه ليه كده؟ عشان الهواء يتخلله، وعشان نضمن ان مفيش كلاكيع، مفيش سوس، مفيش اي حاجه وحشه. سوس هو دلوقتي الدقيق بقى بيتباع في الدقيق ده دقيق كيك. ايه يعني الفرق بين ده وبين الدقيق التاني؟ الدقيق البيتزات والمعجنات بيبقى فيه زي بص شويه حاجات كده، بيبقى فيه جلوتين كتير، بيبقى اللي هو عارف الحاجه لما بتمط كده. خلاص انا قلبت لك ده. البسكوت بيقل، الكيك بيقل. خلاص يوم هنا هنحط بقى بياض البيض. هنعمل مرينج وعليه سكر. قد ايه وقد ايه؟ دي نص كوبايه بس هنحطها بالتدريج. اخلط؟ ايه ده؟ عايز حد وريني كده بس عشان هو يظهر مرتبينه غلط. انا اسف. اوكي هتعملي ايه بقى بال ده السكر مع ده بياض السكر البيض. وبياض البيض ما حطيتوش كله، حطيت بس معلقه وهقلب. وده خلاص كده بقى كويس؟ ده خلاص كده بقى كويس. عايز تقلب ده لغايه ما يبقى مرنج. في الوقت عامل ده ازعاج. في الوقت ده هنجيب صينيه قطرها 20 سنتي وعاليه شويه. لو ما عندناش الصينيه دي ممكن نحط ورق هنا اهو، بس انا عايزه ما يبقاش فيها حاجه ولا هدهنها ولا اي حاجه، احنا هنشتغل بيها كده زي ما هي. خلاص كده بقى مرنج ولا لسه؟ لسه شويه. هقوم حاطه هنا بقى شويه قرفه وايه وسايباه برده يتحمر. ده بتاع ده صوت عامل زي الموتوسيكل. خلاص سيبني انا اخلطها بقى. بصوا بقى المارينج، تعرفوا ان هو بقى مش محتاج لما تقلبوا البتاع كده ما يوقعش. لو كان وقع كانت هتبقى شكلي وحش قوي. طيب أوكي. انا هاخد على الخليط بتاعي ده معلقه مارينج وهقلب بالراحه من تحت لفوق علشان تحب تاخد ضوء. طبعا انا اساعدك هنا، انا مرسي جدا نساعد حضرتك. وهاخد اهو، اهم حاجه بس ما اضيعش الهواء بتاعي اللي في الايه اللي في المارينج. البتاع ده ريحته تجدد. ايه ده؟ خلاص ممكن تدفي عليه بقى لو عايز. خلاص وفي طبق بقى تحت عشان المفروض ان التفاح ده يبرد كده. اتقفل ماشي. القصه كلها واخد بالك ان هي ما فيهاش غير نص كوبايه زيت، عشان كده هي بتقولي خفيفه وهشه، وبنعتمد على البيض ان هو يعمل الهواء ده. وفي كوبايه الزبادي اهو. اوكي بالراحه جدا، معلش انا متاسفه. متاسفه ليه؟ واخدة وقت. لا براحتك خالص، احنا بنشتغل. تاخدي وقتك عشان هي اهم حاجة تاخد وقت، يعني اهم حاجة تدولها وقتها في الضرب في كل حاجة علشان الهواء ما يروحش.
اوكي. وعشان تنفش وتتضاعف في بقى تفاح تحت. احط التفاح هنا؟ لا في تفاح هنا. طب ليه ما ناخدش ده؟ عشان ايه؟ عشان لسه سخن؟ لا ما فكرتش يعني ممكن ناخده كمان بس انا هحط ده في النص. لا امال ايه؟ ثانيه واحده هقول. هنحطه في جزء منه مش في كل الجزء. مش فاهم قوي بس اوكي. يعني لو حطيته تحت هتلزق. الا لو حطيت سكر وقلبته بس انا مش عايزه اقلبه. انا الوش بتاعي هو هيبقى ده مش ان انا اقلبها. مش فاهم قوي بس اوكي. طيب يلا خلاص هقوم حاطه جزء اهو. هحركها كده. ايوه اوكي خلاص. وبعدين احط التفاح. لا امال ايه؟ هحطه هنا عندي بس في الجنب مش عشان ليه؟ هقول لك ليه. لان مش هحطه يعني هاخد ده على الوش يعني هاخد بص اهو كده. ما كنتي خدتي حبه من هنا في البوله دي اهو. عايزاه مخلوط مش كده عشان ما يفصليش الكيكه اهي. في حاجات ساعات مش بستوعبها بس اوكي. اللي بيطبخه بيفهم. يعني انا بفهمش؟ لا يعني قصدي لا لا سمح الله قوي. ماشي لا الطبيخ ده اصله يعني عايز ممارسه. عايز فن وانا مش فني. ماشي ماشي ماشي. لا مش عايز فن عايز يعني الايد تبقى شغاله. فاهم قصدك. انا بهزر معاكي يا امين. خلاص كده دي ندخلها الفرن. حاجات لا لسه شويه. لسه شويه. اوكي خلاص يبقى. انا ممكن اشيل دول بقى. هقوم جايبه جزء من التفاحه عشان ازوقها بقى. هقوم جايبه السكينه. مش هتزوقها بعد ما تطلع من الفرن؟ لا دلوقتي والله. هقوم عامله شرايح وعاملاها في القرفه وحطاها. استني حط القرفه دي هنا اهو. يلا طيب اهي. او بتبدري التفاح بالقرفه صح؟ وتحطيها بطريقه معينه ولا اي؟ هحطها لا هحطها كده بطريقه معينه زي المروحه. احط يعني دي؟ لا احطها قدامها الناحيه الثانيه من اهو. ايوه شوف اخرتها معاك ايه. فهمت. وبعدين اهو كده اهو. ايوه ماشي. دي عرفتي الكيكه دي من اي بلد دي ولا ايه؟ لا دي مشهوره على فكره مش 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 معروفه قوي يعني. انا عارف الابل باي دي كيكه. لا الباي دي حاجه ثانيه. دي حاجه ثانيه خالص. اوكي كده خلصنا كيكه. ايوه هنحطها في الفرن. قد ايه بقى؟ بص هنحطها في الفرن درجه حراره مش عاليه على 170. قد ايه؟